Yo, what the fuck? لا لا لا، توحشت هاد البلاصة هادي يا صاحبي، والله الا توحشت. شحال هذا ما ريحش هنايا. Donc الاخوان، بعدا قبل ما نبدا الفيديو باش ما تبقاوش داوين، هاد ال permis تاع علاش لابسه؟ حيتاش الصعد ما يمكنش شحال ديال الصعد صاحبي. وصاحبي كازا والبحر وكلشي و50 pouces. Comment? 50 pouces. زيدون لابس عاوتاني هادي حيتاش اليوم كنت في البحر bien sûr و تحركت زعما بالشمس، داكشي علاش لابس برميدا. Donc الاخوان، في هاد la vidéo هذا شنو غادي يكون؟ هاد la vidéo هادي غادي تكون شي بحال les vidéos اللي قبل، عاوتاني حاجة جديده، شوف فيديو جديد حاجة جديده، ما بقاش نفس الحاجه. الفكرة ديال الفيديو ديال اليوم جاتني من انه دابا حنا كنعرفوا الانسان l'entourage ديالو اولا المحيط ديالو هو اللي كيبني فيه شحال من حاجه، ومن بين هادشي القذاره ديالو. شي علاش في هاد la vidéo هذا غادي ندير واحد الاختبار ديال القذاره باش نعرفوا مدى القذاره ديالنا، مدى القذاره ديال العقل ديالنا. واحد ال test غادي نديروه اليوم. بعدا ما تنساش تهبط دير abonner، راه فابور اصاحبي، مالك ما دير بحال هكا، دير لنا abonner اصاحبي ودير like وفعل الجرس باش يطلعوا لك فيديوهات جداد، les contenus غادي يتزادوا، غدار شي حاجة جديدة ان شاء الله، ان شاء الله الله. ونبداو la vidéo ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا هنا كيقول لك le test انه وصف الاختبار. هذا الاختبار يحدد لك مدى نسبة قذارة عقلك أو نظافة عقلك بناء على إجابتك عن عدد محدود من الأسئلة. Let's go. السؤال الأول كيقول لك كم يبلغ عدد النكات البذيئة التي تعرفها؟ أقل من 10، من 1 إلى 3، أكثر من 10. صراحة أنا واحد الإنسان اللي واحد الخلق يعني ما يمكنش تلقاه في شي واحد آخر. سير الله يمسخك يوضح في عينك يا الكذاب، وناري على كذاب. داكشي علاش غادي نختار أكثر من 10. ما كاينش أكثر من 10، شي أكثر من 100 ولا. السؤال الثاني، هل سبق وأن قمت بقول نكتة بذيئة لأشخاص تعرفهم؟ صراحة أنا واحد الإنسان اللي صراحة نعم الخلق، كما قلت لكم نعم الخلق. Donc بطبيعة الحال ديروا نعم الخلق. السؤال الثالث كيقول لك اختر رقما من الأرقام التالية: 11، 69، 74. واش بحال تفكرتي شي حاجة من اللي شفتي 69؟ لا؟ تفكرتي شي حاجة؟ لا. وصراحة 69 ما كيتقراش، كيتكتشف. كيفاش نختارو 69؟ صافي نختارو 69. الو خلعنا 69. ما هو أكثر ما يلفت انتباهك في الجنس الآخر؟ جاذبيته، طوله، personality. شوف باش نتفاهموا في واحد اللعيبة، ديك القضية ديال ان الانسان كتعجبني فيه الشخصية ديالو وكذا، هضره خاوية. باش نكونوا فاهمين، هي في الاول ما كتكونش personnalité، الانسان كيلفت الانتباه ديالو الشكل، اما الشخصية راه من بعد ملي كتفوت ديك l'étape ديال الاعجاب بالشكل وكذا، ديك الساعة باش كتكون personnalité وكذا. هي صراحة الا جينا نشوفو حتى الطول كيلعب، اش ما يمكنش لي مثلا انا فيا مثلا مترو 75، مترو 70، انا قصير، غنمشي عند وحده مثلا فيها مترو 90، كي جاتك؟ يقول لي كي جاتك. Donc كل ما كان الانسان قصير كل ما كان احسن. ما كيديروش deux choix ولا ديروا معنا مزيان مثلا نديرو طول، نديرو طول، نديرو طول باش واخا ولكن نبانو مخلقين شوية، ما نخرجوش قذارة 100%. السؤال الخامس، هل سبق وأن قمت بالدخول إلى الروابط المكتوب عليها plus 18؟ السؤال السادس، هل انت من عشاق هيفاء وهبي؟ What the fuck، شد الاسئلة هادو اصاحبي، شد الاسئلة ديال 90. لا، لا احبها ابدا. ما الذي يعجبك اكثر، الافلام الرومانسيه، افلام الاكشن؟ وهي صراحة يكونوا اكشن وفيهم شوية ديال الرومانسيه، quand même كيكونوا زوينين، ولكن حنا نديرو الاكشن حيت حنا الرجال نديرو الاكشن. لك ما الذي يلفت انتباهك في الفتيات اكثر، اجسادهن الممتلئه او الرشيقه؟ الهي على الوصف، يا الهي على الوصف. صدقهن وعفويتهن. صراحة انا انسان كما قلت لكم، انسان مخلق، نعم الخلق، donc سؤال قبل الأخير، تاسع زمان، اللغة العربية. هل سبق وأن شاهدت برفقة أصدقائك موقفا ما استدعى خجلهم في حين in the beginning in the beginning هل سبق وأن شاهدت برفقة أصدقائك موقفا ما استدعى خجلهم في حين لم تشعر أنت بأي خجل؟ صراحة أنا واحد الإنسان اللي حشوم، لا فهادي ما كنكذبش، صراحة إنسان حشوم شوية، حشوم ماشي حشوم شوية، حشوم بحال هكا في الفيديو راه كنهضر ولكن كنحشم. السؤال الآخر، هل تستطيع الشعور بالراحة بلا وجود أي علاقة تجمعك مع الجنس الآخر؟ صراحة oui، كيفاش هادشي؟ نسبة القذارة في عقلي 90% قذر، 10% نظيف. ما توقعتهاش على الدرجة، وماشي على الدرجة عاوتاني. يبدو أن نسبة قذارة عقلك مرتفعة جدا حيث بلغت 90%. لديك عقل مبدع جدا. هما اللي قالوا، انا ما قلت والو. الشيء اللي عقله ماشي قادر، الشيء ما عندكش عقل مبدع. انا حيت عقلي قادر داكشي علاش عندي عقل مبدع صاحبي، مش فاهم والو في هادشي. الا قادر على ربط كل شيء تقريبا في اي شيء قادر وبديع. كنتش ديما كنضحك بحال شي بيل. يحب العثور على كل ما هو غريب وجديد، ويبدو مليئا بالخيال الشيق والرائع الذي سرعان ما يجلب لصاحبه السعادة. صراحة أنا ديما ساهي في المخيلة ديالي، ديما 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 ما عمرك تلقاني عايش في ال real life. كنعيش واحد شوية في ال real life وكنكمل الشيء الاخر في المخيله عندي. توحشت هاد البركة هادي، توحشت نبقى داير قدام كاميرا. باقي نجي فيديوهات اخرين ان شاء الله، ويكونوا ان شاء الله يكونوا احسن من هادو. وما تنساوش تدعمونا ب like وبارطاجيو la vidéo. وانستغرام ديالي ديما كنلوح فيه شحال من حاجة زوينة، وغنبدا نلوح فيه حتى هو شي حوايج زوينين، غير مع ما عنديش الوقت، عندي شي بلانات، داكشي علاش ما كنلوحش بزاف. باقي ما بديتش كنلوح فيه حيتاش ما عنديش الوقت. Une fois غادي يكون عندي الوقت غادي نبدا نلوح فيه حتى هو شي حوايج زوينين. واليوتيوب حتى هو غادي نبدا نلوح فيه بزاف، وجاي شي حوايج جداد زوينين عاوتاني كيف ما كنت كنقول، قلتها ودرجة عاوتاني نديرها. و stay tuned، كاين فيديو اخر جاي قريب ان شاء الله. و bye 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 bye.